5 أهداف لجيمي داوودة. انطلاق الآن، مرور ممتاز، محاولة على اليمين، هجوم الآن عثمان ساني، عثمان خطيرة خطيرة للفت ميسان إلى جيمي داوودة، داوودة جول، هدف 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 لنفط ميسان عن طريق جيمي داوودة السنغالي، يسجل في الدقيقة 18. جيمي داوودة يصل إلى هدف السادس في دورنا، سجل هدفين على الأوروز، هدف على الشرطة، على الحدود، على الكرخ، ووصلت لديمي باليمين. الله، صعبة صعبة، مرت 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 لفرسان المملكة نفط ميسان عن طريق الفنان ديمي داوودة بهدف أول، هدف أول، هدف أول لديمي داوودة لنفط ميسان بمرمى زخم. فرحة طبعا السنغالي.